ولك انت ليش كلب؟ على الاقل قل لي ليش تضحك علي ابن الكلب؟ وخري ايدك بنت القندره، انا شو علي؟ عمتي هي قالت روحي احكي وياهم، جات تهددين علي شنو؟ ها انا شو علي؟ لا والله، واذا عمتك قالت لك شنو، انت ما عندك ذره حياة؟ شنو تريد تكسر رقابين البنات؟ ها خير خير، ايش عندك تصيحين؟ عمي وانت مو قلت لي روح شربهن؟ انا شو علي؟ قلبت الدنيا علي. بس وانت شعلش عيني؟ شنو صارت لي محامي؟ عمي والله حرام عليكم اللي قاعد تسووه والله. كبي نفسس، حرام عليكم، جبتك من الشارع لميتك، ردتك تصيرين على قلبي، هاي تالي متى هيك تسوين؟ وين تروحين من الله؟ ليش؟ ايش سويت اني؟ قولي لي ايش سويت اني؟ فوق ما لميتشن من السجون جبتكم هنا بالبيت، وليش لو ما اني كان ولا وحده بيكن هسه عايشه، بس هاي ما محسوبة الي، انا ما لي علاقة، هو هذا الشغل هالشكل، اللي يعجبها يعجبها، اللي ما يعجبها تفارقني ترجع للسجن تخيس هناك، يجي اليوم خلي يجي ويشوف صرفه وياكم، انا هاي العيشة بعد ما ترهم لي. انعل ابوكم لا ابو حتى اللي بقى هنا. هيك احسن لك، هيك احسن لك، سويت صدق وراح زعلت. تعالي يا معوده، تعالي وراي، تعالي وراي.